هاي الخير، اهلا وسهلا ويلكم. على اللوج هذا. انا عليك دلوقتي. والله 10 رجاله والله. 10 رجاله والله. وليد انت ماسك الناس ومدلع نفسك يا وليد. ان شاء الله الخميس عندنا عرض، والنهارده يوم الاثنين. شايف عرضك؟ كنا هنولع في المسرح. احنا كنا هنولع في المسرح بسبب الكهرباء، وحاليا العربيه عطلانه وغرقانين اهو. بص صور رجلينا، صور. لا ما انا مصور من بعيد. يلا يا وليد، يلا يا حبيبي. احنا عايزين نعمل الفيديو ده هننزله على الفيسبوك ونعمل ترند. انا واحنا كلنا. نادي محمد صلاح. محمد صلاح ايه عايز يطلع ليفربول ده؟ مبسوط يا ريس؟ اطلع صور. مبسوط يا ابو ربيع؟ تحب تقول حاجه يا ريس في الكاميرا؟ ان انا قلت لكم بلاش ايه بس. يلا بس يلا. انت مبسوط يا وليد؟ جدا صراحه يعني. جدا صراحه. اهو اي عربيه كارو ايه بقى؟ امشي. عايز تخطك الشنطه العربيه وبيقول لي افتح الشنطه. يفتح الشنطه ليه اللي احنا فيه ده؟ يعني بنفتح الشنطه العربيه هتمشي؟ عربيه كارو. عربيه كارو تسد العربيه.